السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة جديدة حديثة مميزة سهلة وبسيطة لعمل مفرش للسفرة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل الله يسأل أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بشتغل معاكم بخيط متوسط السمك مع إبرة 3.5 أو 3.75 مليمتر. بستخدم لونين، ممكن تستخدمي لون واحد أو لونين أو 3 أو أكثر أو زي ما انت حابة طبعا. طيب بنستخدم يا بنات وحدتنا دي لمفرش سفرة بس؟ لا، ممكن نستخدمها لمفرش ترابيزة طبعا صغيرة. ممكن نستخدمه لعمل شال مثلث أو شال مستطيل، ممكن كمان بلوزة أو كارديجان أو مفرش للسرير أو ستارة. بس مفرش السرير طبعا هيكون تحت منه بطانة بتكون ستان، او بتكون طبعا القماشه اللي احنا بنستخدمها لبطانه السرير. بيكون مميز جدا وجميل زي ما احنا شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اسيب مسافه بسيطه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشد بقفل عقده البدايه. زي ما احنا شايفين في البدايه هبتدي اكون مجموعه سلاسل عباره عن 6 سلسله. عشان اكون سلسله بيكون عندي على الابره حلقه. بسحب الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. بسيب الخمس سلاسل الأخيرة واروح لأول سلسلة. دخلت في الحلقة الأمامية زي ما احنا شايفين فرونت لوب. هسحب الخيط وأخرج منها. طبعا خيط البداية بخليه في الخلف، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. خيط البداية بخليه خلف السلاسل وهبتدي أشتغل عليه. هبتدي أشتغل داخل الدائرة اللي كوناها 9 عمود. بعد كل عمود بلفة بشتغل سلسلتين مسافة. هرتفع سلسلتين 1 2 وهعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع. يعني مش ارتفاع الغرزة كاملة، لا، ده مجرد سنادة بس توصلني لمستوى مقارب أو ارتفاع مقارب للغرزة الأولى اللي هشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه. وطبعا باكد كلامي ان السلسلتين دول مش معايا من العدد خالص. معايا على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معانا حلقتين. بدخل فراغي داخل الدائره، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. كده بكون شغلت العمود. سلسلتين 1 2. تاني عمود. سلسلتين وبكمل لغاية ما يكون معايا 9 عمود بلفة. بعد كل عمود وعمود سلسلتين مسافة. في نهاية السطر بنعد مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عمود بلفة. لو خيط البداية فيه منه اي حاجة باقية ببتدي بس اخليها عندي هنا في الخلف، وبعد كده ببتدي اقصها بالمقص. طيب بعد ما خلصت السطر بتاعي خلاص ببتدي لأول غرزة اشتغلتها. طبعا السلسلتين ماليش علاقة بيهم. بروح لأول غرزة تحت حرف الفي، بدخل واسحب الخيط واخرج من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. وابتدي امشي بمنزلقة. انا مش هشتغل فوق الاعمدة، هشتغل على السلسلتين بس. يعني بمشي بمنزلقة كمان سليب ستيتش لغاية ما وصلت للسلسلتين اللي ما بين كل عمود بلفة. هرتفع سلسلة واحدة بس وهبتدي اشتغل اول غرزة ليا هنا في الفراغ اللي فيه سلسلتين. بشتغل نصف عمود، 3 عمود بلفة، نصف عمود في نفس الفراغ. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. في النصف عمود انا بسحب الخيط واخرج من الثلاث حلقات. عكس العمود بلفه اني بلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. هنا بسحب من الثلاث حلقات. ارجع 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 3 وكمان نصف عمود. العمود بلفة مش هشتغل فوقيه ومش هشتغل مسافات كمان سلاسل من فوق خالص. يعني انا هروح بقى للسلسلتين، هتجاهل العمود واروح للسلسلتين. هشتغل نصف عمود، هاف دبل كروشيه، 3 دبل كروشيه، يعني 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 هاف دبل كروشيه، يعني نصف عمود كمان في نفس الفراغ. وبكرر، بسيب العمود وبشتغل فوق السلسلتين نصف عمود، 3 عمود بلفة، نصف عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد ما خلصنا. زي ما احنا شايفين كل ورقات الزهرة بالشكل ده. بروح لأول غرزة نصف عمود اشتغلتها، بقفل بغرزة منزلقة.
هرتفع سلسلتين من نفس المكان اللي انا فيه، وهبتدي اشتغل عمود بلفة. بس فين يا بنات؟ شايفين المكان اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي، اللي هو بيكون بعد كل نصف عمود او ما بين الاتنين نصف عمود اهو. برجع بس بايدي كده شوية وبشتغل في الفراغ اللي ما بين النصف عمود والنصف عمود غرزة عمود بلفة واحد. تمام. ارجع 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة. هسيب النصف عمود واسيب العمود الاول والعمود رقم 2، بدخل واشغل غرزة حشو. ازاي بشغل غرزة الحشو يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي مباشرة، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابرة، بسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين. 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع اشتغل عمود بلفة فين؟ في المكان اللي ما بين النصف عمود ده والنصف عمود ده، اللي هو بيكون فوق العمود بلفة اللي تحت، بس ايه، في الفراغ اللي فوقيه على طول. اشتغل عمود بلفة واحد. 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة. بنروح للعمود اللي في المنتصف في سنتر الأعمدة رقم 2، واشتغل غرزة حشو وارجع 3 سلسلة، 1 2 3، عمود بلفة في المنتصف في فوق المكان اللي فيه العمود اللي تحت، لكن عندي في المنتصف ما بين النصف عمود والنصف عمود. وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. 3 سلسلة حشو، 3 سلسلة عمود بلفة، وهكذا. رجعت لكم تاني، وفي اخر مجموعة كنت المفروض ان انا بشتغل فيها، بصوا هنا اهي اشتغلت عمود 5 سلسلة، واحد عفوا 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح هنا اشغل غرزة حشو. طيب اخر مكان مفروض ان انا كنت بشتغل 3 سلسلة، لا مش هشتغل 3 سلسلة، هشتغل سلسلة واحدة بس، وهشتغل غرزة نصف عمود فوق العمود بلفة الاول اللي انا اشتغلته. طيب ليه عملت كده يا رندا؟ عشان اكون في منتصف الفراغ اللي هو عندي فيه المفروض الثلاث سلاسل. تمام. وهرتفع سلسلة، وفوق نفس المكان اللي انا واقفة عنده هبتدي اشتغل غرزة حشو. تمام يا بنات، عرفنا الخطوة دي. بدل ما انا كنت اقفل هنا يعني اشتغل 3 سلسلة واقفل بالمنزلقة وامشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلسلة اللي في المنتصف ابتدي شغلي منها، لا احنا كده عملنا خطوة مختصرة، اللي احنا بدل ما كنا نشتغل 3 سلاسل اشتغلت سلسلة واحدة ونصف عمود بمثابة السلسلتين. وبالشكل ده قمة الغرزة بتكون عندي في المنتصف هنا، يعني اقدر في نفس المكان ارتفع واشتغل غرزة الحشو الاولى في السطر ده. طيب بعد ما اشتغلت غرزة حشو بشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هبتدي اروح فين؟ انا ماليش علاقة خلاص بقى بالعمود، بروح للثلاث سلاسل من تحتهم كده بشغل غرزة حشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، من تحت الثلاث سلاسل اللي بعدهم غرزة حشو، وكل السطر بتاعي 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو فوق كل 3 سلاسل بتقابلني. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، بردك هنعمل نفس الخطوة المختصرة بس مع اختلاف عدد السلاسل. تحت علشان كان عندي 3 سلاسل اشتغلت سلسلة ونصف عمود فوق الغرزة الاولى اللي كانت عندي في السطر. هنا انا عندي العدد 5 سلسلة ومحتاجة اكون في منتصف العدد ده. هرتفع سلسلتين، 1 2، وغرزة عمود بلفة فوق غرزة الحشو الاولى اللي احنا اشتغلناها في السطر بتاعنا. اصبح كده انا بقى عندي الشكل اهو زي الخمس سلاسل، بقى نفس الشكل هو بالشكل دوت. انا كده في منتصف المكان اللي انا واقفه عنده اللي هو الفراغ ده. سلسله وغرزه حشو في نفس الفراغ، وهبتدي بعد كده انا مش هاخد سلاسل بقى دلوقتي. طب هتعملي ايه يا رندا؟ هلف الخيط على الابره، الفراغ ده انا عملت فيه سلاسل يا بنات. تمام، نفتكر كده عشان في نهايه السطر هنقفل فيه. هروح هنا في الفراغ اللي بعده فيه 5 سلسله، اشتغل عمود بلفه وفوقيه غرزة بيكو أو بيكو مكونة من 3 سلسلة ومقفولة بغرزة منزلقة. كلمة بيكو أو بيكوت يعني في ناس بينطقوها بيكو، في ناس بينطقوها بيكوت، الاتنين صح، مفيش أي مشكلة فيها. المهم إن احنا نعرف نعملها صح، مش مشكلة اسمها خالص. برتفع 1 2 3 سلسلة بعد ما اشتغلت العمود، وعندي هنا العمود بلفة اللي أنا اشتغلته الحلقة الأمامية الفرونت لوب مع الحلقة اللي داخل جسم العمود نفسها اللي وراها على طول. بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن تحت كمان الحلقة الموجودة عندي على الابرة، كده بكون عملت ايه؟ غرزة البيكوت. كمان عمود بلفة وفوقيه غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة مقفولة بمنزلقة، 1 2 3، وبنقفلها فوق الحلقة الأمامية للعمود اللي اشتغلته والحلقة اللي وراها بغرزة منزلقة. تالت عمود في نفس الفراغ
المرة دي تالت عمود انا مش هقفل فوقيه غرزة بيكوت. امال هتعملي ايه؟ هشتغل فوقيه 5 سلسلة بس، 1 2 3 4 5، وزي ما هما مفتوحين ببتدي الف الخيط على الابرة واروح اعمل غرزة عمود بلفة رابع. فوق الرابع بشتغل بيكوت مقفولة بمنزلقة، 1 2 3 سلسلة، عدد السلاسل الخاصة بيها بقفلها بمنزلقة. وكمان بيكوت رقم 5 فوقيها غرزة عمود فوقيها بيكوت رقم 5 2 3. العمود رقم 6 مش بيكون فوقيه اي غرز بيكوت. يعني انا عندي اهو، بصوا بقى الفراغ ده بقى فيه ايه، كونت فيه ايه؟ عمود اول فوقيه بيكوت، عمود تاني فوقيه بيكوت زي ما احنا شايفين. العمود التالت بيكون فوقيه 5 سلاسل، واروح اعمل العمود رقم 4 فوقيه بيكوت، رقم 5 فوقيه بيكوت، الاخير مش بيكون فوقيه اي حاجة. تمام يا بنات؟ بعد ما خلصت الست عمود بلفة وشوفنا طبعا ترتيبهم وكل واحد فوقيه ايه او مش فوقيه ايه، بروح بقى للسلاسل الخمسة اللي بعدهم بنزل بغرزة حشو. بعد كده برتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، والفراغ اللي بعده فيه 5 غرزة سلسلة، بقفل بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. ارجع تاني بقى بكرر نفس اللي انا عملته هنا، عمود فوقيها بيكوت مكونة من 3 سلاسل مقفولة بمنزلقة. ليه بقول 3 سلاسل وليه بقول مقفولة بمنزلقة؟ لان ممكن تكونيها من 3 سلاسل، ممكن تكونيها من 5 سلاسل، ممكن تقفليها بغرزة منزلقة، ممكن تقفليها بغرزة حشو. تمام يا بنات؟ كده عمود الاول فوقيه بيكوت، العمود التاني فوقيه بيكوت، العمود التالت مش فوقيه بيكوت لكن فوقيه 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. طيب تعالوا يا بنات، انا لو ببتدي اشبك بقى في الوحدات التانية المقابلة ليه، لو انا هرتفع هنا 5 سلسلة، لا مش هرتفع 5 سلسلة، تمام، هرتفع سلسلتين بس، 1 2، وهبتدي اجيب الوحدة المقابلة ليا في نفس المكان اهو من ظهر الوحدة ده. كده عندي مكان 5 سلسلة، من تحت كده السلاسل الخمسة هسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. طيب انا غرزة الحشو دي ادتني من فوق فراغ كأنه بالظبط السلسلة، هرجع بعد منها هشتغل سلسلتين وارجع اشتغل العمود رقم 4. وطبعا احنا عارفين ان العمود رقم 4 بيكون فوقيه غرزة بيكوت، 1 2 3، والعمود اللي بعده كمان فوقيه غرزة بيكوت، والعمود اللي بعده مش فوقيه حاجة، عمود لوحده بس كده. تمام، انا كده خلصت الوردة بتاعتي دي او المكان اللي انا بشتغله ده، وشبكت كمان في اول فراغ موجود عندي في الجهة التانية. الفراغ اللي جاي مباشرة بدون اي سلاسل بقفل بغرزة حشو، برجع ارتفع 7 سلسلة. طيب انا بشبك خلاص بقى في الوحدة المقابلة ليه، السبعة هقسمهم على يعني نصين وهاخد السلسلة اللي في النص، يعني برتفع 1 2 3، واجيب بقى الوحدة اللي ورا من تحت ال7 سلاسل، هعمل غرزة حشو وارجع ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، واروح لل5 سلاسل اللي بعدهم واشغل غرزة الحشو بتاعتي. تمام، هروح للفراغ اللي جاي بكمل عمود بيكوت، عمود تاني فوقيه بيكوت، عمود تالت وده مش فوقيه بيكوت، لا ده فوقيه 5 سلسلة. لو انا بشتغل الوحدة الاولى كاملة بشتغل 5 سلسلة كاملين، لو انا بشبك في وحدات تانية بشتغل 2 سلسلة، 1 2، وابتدي اجيب الوحدة بتاعتي اللي في الخلف من تحت ال5 سلاسل اهم، بنزل اعمل غرزة حشو وارجع 1 2 سلسلة واكمل غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ بس فوقيها بيكوت، 1 2 3، نقفلها بمنزلقة، والغرزة اللي بعدها كمان عمود فوقيها بيكوت، 1 2 3، مقفولة بمنزلقة،
وعمود بس مش فوقيه غرزة بيكوت، واروح اعمل غرزة حشو، وبعد كده 7 سلسلة واعمل غرزة حشو. هنيجي كده زي ما احنا شايفين. بصوا بعد التشبيك بتكون وحدة جميلة جدا، شيك، مميزة، انتيكة خالص، يعني جميلة قوي قوي قوي، وموديل جديد كمان، وممكن زي ما قلت لكم نكون منه اكتر من عمل. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وارجع لكم نشوف الوحدتين مع بعض شكلهم ايه. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. اخر حاجة اشتغلتها كانت 7 سلسلة، بروح لاول غرزة حشو اشتغلتها بقفل فوقيها بغرزة منزلق، بسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة، بسيب 15 سنتي، وبعد كده ببتدي اقص الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الخيوط دي كلها في الخلف. طبعا انا عايزه اقول لكم انا بعد ما سبتكم اشتغلت ايه، عشان برضك نكون عارفين ايه اللي احنا قررناه. بعد ما سبتكم اشتغلت 7 سلسلة حشو، وبعد كده اشتغلت بنفس الطريقة عمود فوقيه بيكوت، عمود فوقيه بيكوت، عمود فوقيه 5 سلسلة، عمود بيكوت، عمود بيكوت، عمود بس بدون بيكوت. بعد كده رحت للسلاسل اللي بعدها اشتغلت حشو 7 سلسلة حشو، وهكذا كررت بقى الخطوات دي لغاية ما وصلت للنهاية زي ما احنا شايفين. وبقفل في اول غرزة حشو اشتغلناها زي ما شفنا بغرزة منزلقة. بالشكل ده بكون وصلت لنهاية فكرتي النهاردة ونهاية وحدتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.